السلام شباب، صافا مزيانين هانيين بخير. قربنا نسالي وقربنا نحجو وزنا العشرينيه الثالثه. دونك اليوم غنبداو تاكتيك 20. شنو غادي يكون عندنا فيها؟ الله اعلم استاذه باش غتنزلي علينا اليوم. حجينا وما بقى لينا والو في لي فونكسيون، ما بقى لينا والو الامتحان، صيبنا لي طابل، صيبنا الليسي، قدينا كلشي، بقى خاصنا غير تجيو نتشرفوا بكم وتدوزوا لينا الامتحان. تاكتيك 20 primitive functions. Primitive functions. Or les fonctions primitives. الدوال الأصلية. شي حاجة كنسمع فيها الأصلية شنو كنفهم؟ لي زوريجين. ليطاب الزوينة هي تكون عندي لا فونكسيون اف نحسب اف بريم دو اكس. دابا هاد المرة l'inverse. We have the f prime, we have the derivative function and you found the primitive functions. Bon, عندي هنايا f de x وعندي f de x وعندي هاد لي دو فلاش. دابا الا مشيت من هادي لهادي عندي primitive، مشيت من هادي لهادي عندي dérivé. بحال اللي عندنا طابلو ديال لي فونكسيون ديريفي، عندنا طابلو ديال لي فونكسيون بريميتيف. لي اوبيراسيون على لي فونكسيون ديريفي سون لي ميم اوبيراسيون على لي فونكسيون بريميتيف. شنو هي الداله الاصليه؟ من السميه ديالها باينه. عندي لا فونكسيون ديالي وكنحاول نعرف الا ديريفيت لا فونكسيون بريميتيف خاصها تعطيني لا ديريفي. بلو سامبل دو كو سا ما كايناش. غادي نعطي كاع في هذا الفيديو هذا غنعطي كاع لي ريغل وغندير اون اوتر فيديو فين غنديرو دي زيكزامبل غنخدمو فيهم لا فونكسيون بريميتيف and we study the primitive functions. اول حاجه غادي نبدا بها في لا ديريفي. كنا كنقولوا بان لا ديريفي ديال اي عدد هو زيرو، مثلا ا بريم ايكوال زيرو. دابا الا كانت عندي لا فونكسيون f de x égal a وهاد a belongs to r stars، يعني عدد كينتمي لR نجمو. شنو هي لا بريميتيف ديالها؟ هي f de x égal ax plus b. واخا سهل. لا دوزيام غنمشي دقه وحده بوحده. عندي f de x égal par exemple 2x. غتكون لا بريميتيف هي f de x égal x au carré plus constante. وهاد لا constance belongs to r. هذه هي لا بريميتيف. صافي. غنمشيو لا تخوازيام. الا خديت مثلا f de x égal x à la puissance n. شنو هي لا بريميتيف ديال x à la puissance n؟ هي f de x égal 1 sur n plus 1 x à la puissance n plus 1. وإلا كنت كنخدم في r غتكون عندي f de x هي 1 sur r plus 1 x power r plus 1. يعني هنايا حتى إلا درت x power r صافي. وهنا نوبليي با لا كونستانت. هاد لا كونستانت هي اللي كنسميها لي كونديسيون انيسيال باش كتحسبوها في الفيزيك. هادي ديما كنهضر على لا بويسونس. هنا كنعطي لي فونكسيون اوزويل. الا خديت مثلا لا فونكسيون f de x égal sinus x. شنو هي لا بريميتيف ديال sinus de x؟ donc f de x ça veut dire quoi? شنو هي la fonction اللي je vais la dériver et je vais obtenir sinus x. إذا إلا مثلا مشيت نديريفي الكوسينوس د x، لا بريميتيف د الكوسينوس لا ديريفي د كوسينوس د x هي موان سينوس x. إذا f de x غتكون هي موان كوسينوس x بلس كونستانت. صافي.
مثلا العكس 5 f de x égale cosinus x. إذا هنا f de x la primitive هي sinus x toujours plus la constante. نكملوا مع les fonctions trigonométriques. عندي 6 f de x égale 1 sur cosinus au carré de x ou bien 1 plus tangente au carré de x. Et dans la primitive, il y a f de x égale tangente x plus constante. Ça marche? 7. غنمشيو f de x égale 1 sur 2 racine de x. شنو هي la primitive ديالها؟ هي f de x égale racine de x plus constante. Ça fait la 8. لاش نمشيو f de x égale moins 1 sur x au carré. C'est la primitive de quoi? 1 sur x plus constante. فهمنا؟ عندي 1 sur x. La primitive ديالها c'est f de x égale ln de x plus constante. Ça fait la 10. شنو هي؟ f de x égale exponentielle x. شنو غتعطيني؟ f de x égale l'exponentielle de x plus constante. من هادو je peux tirer les fonctions composées. إلا كانت عندي مثلا une fonction اللي فيها f' fois f à la puissance n. شنو هي la primitive ديالها؟ شنو هتعطيني؟ هتعطيني f à la puissance n plus 1. حيت en principe هنا وغندير 1 sur n plus 1. حيت هنا عندي ال n وشنو هي la primitive ديالها؟ هنكتبها مثلا f de x هتعطيني هي 1 sur n plus 1 f à la puissance n plus 1. تفهمنا؟ حيت هذه الا درت لها لا ديريفي ديالها غنطيح في هذه لا بريميتيف ديالها. هنا رجعنا لداك لي ريغل. الا درت مثلا لا فونكسيون f' sur 2 racine de f لا بريميتيف ديالها هتكون هي f de x égale racine de f. الا درت مثلا par exemple f' fois g plus f في g'. شنو هي لا بريميتيف؟ هتعطيني هي f fois g. إلا درت f' g moins f g' sur g carré هتعطيني هي f sur g. Ainsi de suite. إذا هذا لو طابلو ديال لي فونكسيون بريميتيف. ما بغيتش نديرو لكم ان طابلو باش ما يجيكمش صعيب في الحفاظه. ساهل. هنا كل غير هادو كيتسموا لي فونكسيون اوزويل. غادي نعاوتاني ندير ان شاء الله فيديو واحد اخر اللي غنديرو فيه لي زيكزامبل. غناخدو دي زيكزامبل ونخدموهم بنفس لا ميثود ديالنا ونشوفوا هادو ا روتونير باغ كور وغادي نزيدو لا فيديو اللي يكون عندنا فيها لي زيكزامبل. نتمنى يكون عجبكم لا فيديو. دونك ما تنساوش ديروا جيم اي جو فوز ايم. اوكي à la prochaine. يلا بسلام عليكم.